إخوان الأخوات، ليلتكم سعيدة ونتمنى يكون الجميع بخير وعلى خير في صحة جيدة. اليوم كيف وعدتكم بغيت ندير واحد الفيديو حول موضوع قسط التأمين والخصم الضريبي والمحاسبة، لا بريم داسيرونس، لا ديتيكتيبيليتي ديال هاد لا بريم داسيرونس au niveau des charges. Donc la déductibilité fiscale et saisie des critères comptables. قررت ندير هذا الموضوع هذا على ضوء كيف دائما كنلاحظ اشياء، وبالتالي كنقول علاش ما نديرش في هذا الموضوع، لان ربما مهم، ربما كاين ناس ما كيفهموهاش بالضبط وما كيشوفوا انها مسألة سهلة. شت في واحد لو جروب ان لا سيزي الانسان ما كيعرفوش كيفاش يديروها، وفي بعض الاحيان كيكتفاو بدو كونت، واحد ديال لي شارج، واحد فورنيسور اسيغور، كيقولك دير البريم داسيرونس. يعني الى دار واحد البريم داسيرونس في شهر جويي لمدة عام، كيدخلها بريم داسيرونس وكيدير فورنيسور، ومن بعد كيدير كونت دو تريزوري باش يخلص لاسيرونس، صافي سي تيرميني، ها هي لا شارج لا توتاليتي وانتهت القصة. كاين اشياء اخرى كل واحد شنو كيدير، وبالتالي قلت ان هاد لا بريم داسيرونس ظاهريا كتظهر سهلة، وهي سهلة بالفعل، ولكن في عمقها منين كتدخل ليها وتشوف الابعاد ديالها من ناحيه لو دروا كونطابل ومن ناحيه لو دروا فيسكال، وبالتالي كتوجد راسك في بعض الاحيان انه ماشي هكاك لا سيزيت كونطابيليتي اللي درتي، وربما حتى تكون ماشي مقبوله دي مانيير ديديكتيبل، بطبيعه الحال ما تكونش مقبوله من ناحيه ديديكتيفيتي فيسكال الا درتي واحد ما احترمتيش واحد المبدا اللي كاين في القانون الضرائبي وفي القانون المحاسباتي، هو لا سبيسياليزاسيون ديكزارسيس. الا ما استطعت شيء، ما احترمتيه شيء، مثلا شديتي كيف قلت لكم واحد 8000 درهم ديال لاسيرونس دون فواتور باغ اكزومبل دون سوسيتي اكس، ودخلتيها في جويه ودخلتيها كامله في عام، درتيها مثلا في جويه 2020 ودخلتيها كامله وانتهت القصه ومشيتي بحالك، ما درتي لا ريغيلايزاسيون دو وما درتي حتى حاجه، ما خليتيها هكاك لو مونطون في العام غطاشيتيه ل 2021 كانه كتعلق ببريم داسيرونس ديال 2020، في حين انها هي ديال اون بارتي ديال 2020 اون اوتر بارتي ديال 2021 فو نافي با بروسيدي او بروغوتا. هاد الاشياء بالاضافه انه كاين مبادئ اخرى، كاين لا كونتابيليتي بارابور aux abonnements، وكاين لو كونت دو ريبارتيسيون دي شارج، كاين لو كونت دو شارج كونستاتي دافونس. tout ça ils peuvent intervenir éventuellement، يمكن بجوج بهم، يمكن غير واحد، الى اخره. كل هذا مهمين. كنهضر على لو كونت دو ريغولاريزاسيون داكتيف. اما لو كونت دو شارج ديال 60 ديال لا كلاس 6 راه ضروري بريم داسيرونس تدخلها وتحترم لو كونت وتحترم من النوع ديال لاسيرونس وتخدم شغلك. لذلك قررت ودرت واحد يعني واحد ليتود دغيا، وحاولت ندير لو بلي فيت بوسيبل بطبيعه الحال، وباش نشرح لنا الهدف اخر. با اون ريشيرش سيونتيفيك سيونتيفيك يعني اكاديميك كتحترم جميع هذه، لا فقط يعني درتها بواحد الطريقه دغيا لو بلي فيت بوسيبل باش نشرح لكم، ولكن لا ريغور ولا سيونتيفيك كاينه انه اي واحد يلاحظها. بيان سور كاين لاسيرونس، اون فوا تسمعوا لاسيرونس غتسمعوا البريم ولا انديمنيتي. بطبيعه الحال غنوريكم كيفاش غديروها في لا كونتابيليتي، كيفاش ديروا لا سيزي واش من وضعيه وكيف جات الى اخره. كلشي هادشي غنديروه وفيغ مزور كنافونسيو في الشرح ديالنا باش نفهموا. منين نسمعوا لاسيرونس كنسمعوا البريم اي انديمنيتي، بريم اي لانديمنيتي. دونك كونسيرنون لانديمنيتي، كونسيرنون لو بريم تو دابور. البريم هو انه منين كدير لاسيرونس وكتخلص الفلوس لاسيرونس، هذاك الفلوس هي البريم داسيرونس. في حين الا وقع لك شي مشكل كيعطيو لك الفلوس كيعوضوك، هي لانديمنيتي. اذا فيما يخص لانديمنيتي داسيرونس وكيفاش غتحسب وكيفاش غتكتب كتابه لا سيزي كونطابل، كيفاش غنديروها في لا كونطابيليتي، نديروها مره اخرى.
هاد لانديمنيتي اللي كتكون لور دان سيرفونونس دان سينيستر، وقع لك مشكل ولا كذا اكسيدون ولا هادي ماشي فوتيف، ولا عندك اسيرونس تو ريسك، ولا عندك اسيرونس ملتي ريسك ديال شي حاجه، ولا ديال اي نوع لاسيرونس. غنتعرضوا ليهم ونهضروا عليهم بواحد بواحد دون مانيير باش نفهموها اكثر. بطبيعه الحال امبريم ما نديروش لانديمنيتي كيف قلت لكم داسيرونس الى سيزي كونطابل، ربما نديرها في مره اخرى غير الاخوان بغاو يعرفوا كيفاش يكتبوا هادي السيزي ولا كونتابيليتي ديالهم منين كيعطي لهم لاسيرونس لانديمنيتي، كيعطي لهم تعويض ونكتبوها وكيفاش ولي كونت الى اخره، ونعرفوا كيفاش ديروا لابيل ديال ولا سيزي تو سا. هنا ان بريم داسيرونس نهضروا عليها اليوم ونديروا لا سيزي دو كونتابيليتي ديالها. البريم داسيرونس يعني الفلوس اللي كتخلصوا نتوما لاسيغور اللي داركم لاسيرونس. دونك ان بريم داسيرونس اي لا سوم كو باي لو سسكريبتور d'un contrat à un assureur en échange des garanties définies. ما معنى l'assurance هو انك كتعطي الفلوس لواحد لاسيرور من خلال لا كونترا اون ايشونج دي غارونتي، يعني هو غيعطيك واحد المجموعه ديال لي غارونتي، انا غارونتيك في هذه وهذه وهذه، دي في حاله وقعوا لك دي السينيستر وقع لك في هذا الدومين هذا اللي فيهم الكونترا، راه انا الا ما سينيتيش على داك الشيء ولا درتي واحد الكونترا صغيره ما فيهاش المونطون ولا ما فيهاش جميع الانواع، راه ما غتستافدش من كامل، تستافد ديك الشيء اللي سينيتي عليه. دونك en d'autres termes, c'est le montant final que vous payez à échéance anniversaire en fin de l'année. كل عام كدير ان ابل ديال البريم وكتسيزيها وكتخلصها وكدير لو بيمون. فبحالة الحال الا جيتي في وسط العام ولا شهاده في العام، يعني في وسط العام غدير الحسابات ودير لو بروغوتا في هذه الحاله. نمشيو للموضوع. peut être couvert des restes définis avec la campagne d'assurance la prémisse donc annuelle كدير عام، ولكن éventuellement كيف غنشوفوا في الاناليز فينانسيير كاين دي غروند سوسيتي اللي كيوزعوا ديك الشيء على حسب الشهورات، ولا 3 شهور ولا 6 شهور 3 شهور. دي كونترا داسيرونس فيرم كاينين، يعني كدير في العام وانتهت القصه. كاين اللي تاسيت ريكونديكسيون، يعني كتوصل لافان د لاني اوتوماتيكمون كدير على حساب داكشي اللي سينيتي عليه، وين يكون في المغرب الاغلبيه فيرم، ولكن كنلاحظوا في الدول الاخرى كفرنسا تاسيت ريكونديكسيون. الا ما وقفتي لا ريزيلياسيون غتستمر وانت ضروري تخلص، ولكن الا وقفتيها افونس راه ما كاين مشكل. هنا نشوفوا وعاد نوريكم كلشي نمشيو بشويه بشويه ونفهموا هذه المساله. Un appel de prime est un avis d'échéance demandant le règlement de la prime d'assurance. Donc كيوقع l'appel de prime، يعني كيقول لك خصك تخلص، راه تقريبا توصل وانت خصك تكونستاتيها في لا كونتابيليتي ديالك. حتى في لا كونتابيليتي كان on appelle ça un appel. حتى في avant la saisie de paiement de la du prime d'assurance il y a un appel. un appel غنوريكم كيفاش غتكتبوها. un appel de la prime d'assurance عنده كتابه والخلاص ديال الاسيرونس اون جينيرال. بعض الاخوان بعض لي زانترفونون ديال في لي ريزو سوسيو ديريكتومون كيدير لو بيمون سون فير مونسيوني لابيل دابري ريان دي تو، بحال لي شيك كيدير خلص بلي شيك بلا لا فاز ديال ميز اون لونكيسمون ريان دو اوتوماتيكمون كيديروا وكيزول مجموعه ديال واحد لي زيتاب اللي عاد توصل لو بيمون البنك ولا لا كيس تريزوريو، عاد نخلصوا لا شارج تكون مكتوبه اصلا، فقط نخلصوا لاسيرور، لان هذا هو المهم ونوريه لكم وتفهموا اكثر. Afin de comptabiliser le paiement d'une assurance destinée à couvrir un risque pour votre entreprise ou société, on utilise les comptes suivants. Prime d'assurance 6134 4411 ou 01 fournisseur assureur et le compte de la classe 5 trésorerie ولا يعني trésorerie يعني اما بنك ولا كاس، bien sûr en respectant les règles اللي كاينين اللي دو ميم بور لي سوسيتي داسيرون. ما يمكنش مثلا يديروا لك شي حاجه اللي ما مقبولاش من ناحيه لو بيمون. اللي بغى يفهم لي سبيس كيفاش كيتخلصوا الحدود ديالو بور لو كليون ولا لو فوندور سيتادير لو فورنيسور، ارجع لواحد الفيديو راه درتو في هذا الموضوع وبطريقه علميه وبالفصول، ماشي بالقول يعني غير راه 5000 درهم راه في النهار، لا بطريقه انه 5000 درهم بلاشتور 5000 درهم
بار فورنيسور و5000 درهم اون اسبيس 1000 درهم باغ ترانزاكسيون، ماشي 20000 درهم في كاع كامله في اليوم الى اخره. غترجعوا ليه وتفهموا كيفاش هاد لو بيمون ديسبيس. نرجعوا قلت لكم لا كونتابيليتي ديال هادي il fait appel le compte 6134 prime d'assurance 6134 prime d'assurance 67 هو 6134 prime d'assurance. وكنستعملوا لو كونت فورنيسور ودير له 01 ولا هادي فورنيسور اسيرور كونت ديفيزيون ديال هنا. وبطبيعه الحال لا هذا ومن بعد نشرحوا لكم كيفاش كيدار هذا. هنا نمشيو فورنيسور اسيرور والكونت دو كلاس اللي كملين غدير بريم داسيرونس ودير لابيل ديال البريم، يعني دير مثلا 1000 درهم مثلا 10000 درهم prime d'assurance. نشرح لكم من بعد لأن درت لي كونت كومون. Cependant, il convient de considérer d'autres cas de figure où la comptabilisation de ces primes telles que la prime payée est à cheval entre deux exercices, comme كنكتب derrière, entre deux exercices, encore une contrainte d'analyse financière qui impose que la prime soit étalée pour permettre l'établissement de situations financières mensuelles, trimestrielles et semestrielles. Donc, هنا هاد لي كونت اللي كنقولوا بريم داسيرونس فورنيسور كيدار و لو كونت كلاس 5 في لو بيمون دو فورنيسور. ولكن في بعض الاحيان الا انت خلصتي مثلا البريم ديالك في شهر جويي، وهذاك البريم راه ماشي لشهر غير 2020 وانما كذلك ديال 2021. ناخذوا هاد 2020 21 في التحليل، يمكن تاخذوا 21 و 22 سي لا ميم شوز. اذا 2020 ولكن هذيك لاسيرونس لا بريم داسيرونس نو كونسيرن با درتيها مثلا في ديسمبر. اذا في ديسمبر راه عندك غير شهر درتي 10000 درهم، اذا عندك غير شهر، اذا تاخذ غير شهر في 2020 و11 شهر تعطيه لغاتاشيه ل 2021. اذا pour rendre compte de ces situations, on utilise plus le compte en plus de compte 61 34 44 11 ou le compte de la classe 5 trésorerie caisse aux banques. On utilise deux comptes akhrin. Bien sûr fournisseur, on utilise le compte 34 91 charge constatée d'avance pour respecter un principe fondamental du droit comptable et fiscal, à savoir la spécialisation d'exercice. اذا منين كيكون واحد لا بريم خلصتيها في جويي ولا سا كونسيرن ديال 2020 ولكن ان بارتي كونسيرن 2021 لان ديال عام فيها 12 شهر ما يمكنش تغطاشيها ل 2020 كامله، خصك لا بارتي ديال 2021 تخليها. اذا هنا كينترفيا لو كونت 34 91 شارج كونستاتي دافونس، يعني واحد لا شارج راه خلصتيها ولكن ان بارتي راه سا كونسيرن 2021. اذا لو prorata ضروريين pour rattacher chacune des charges à l'exercice concerné. Ou bien le compte 34 95 compte des répartitions périodiques des charges dont le but est essentiellement d'analyse financière. وهنا le 34 95 compte de régularisation périodique des charges وبجوج بهم sont des comptes de régularisation d'actifs. هادو بوغ غاتاشي لا حتى هذا في حالة نوريكم ونشرح لكم في حالة استعملتي هذا ماشي بالضروري تستعمل هذا، ولكن في بعض الأحيان لو 34 95 بوغ اتاشي مونسيالمون لا شارج يعني مونسيالمون غدير كل شاك موا غتغطاشيها لا شارج ديالها عندها باش بوغ دي ريزون داناليز فينانسيير. ولكن في حالة استعملتي 34 95 في بعض الأحيان ما محتاج لل 34 91 ونشرح لكم علاش ما تحتاجوهاش بواحد الطريقة بلي كونت غنوريها لكم غتشوفوها ومن بعد. لا فاكتور داسيرونس اللي ما فهمش شي حاجه يبوزي لا كيستيون، الغموض اللي عنده لومبيغويتي ليكيفونك فين كاينه نشرحها له. مثلا ناخذوا une facture d'assurance d'un véhicule au nom contient parfois un certain nombre de lignes, l'assureur elle-même, l'assurance elle-même, mais aussi un certain nombre de taxes. دونك في بعض الاحيان ملي كتشوف البريم داسيرونس كتشوف لاسيرونس ها هي، ولكن كتشوف فيها اشياء اخرى بحال لي تاكس كتشوفهم كاينين فيها. اذا شنو غدير لهم لهاد لي تاكس؟ لا بري غروند فوت اللي كيديروا الدراري ولاحظتها كاينه كثيره
كاين شي وحدين كيديروا حتى لاتيفيا في حين انه ما كاينش لاتيفيا، لان لاتيفيا كيهضروا على لاتيفيا، ما كايناش لاتيفيا باسكو سي ان اكت سيفيل اي با كوميرسيال اي بار كونسيكون ما يمكنلكش دير لاتيفيا كيكونوا في لي زاكت اللي كيكونوا ديال دو كوميرس ماشي ديال لي زاكت سيفيل. لي زاكت سيفيل سون اكزونيري سون اور شون، سي با اكزونيري سون اور شون. لي زاكت سيفيل ما سي با كوميرسيال دونك ما يمكنش تكون فيها تبايع ولا لاسيرونس سي ان اكت سيفيل دونك ما يمكنش تقولها. دونك il n'y aura jamais de TVA ni déductibilité de TVA. Cependant parfois بعض الدول في لو دروا فيسكال ديال الدول غتجبر في لاسيرونس كاينه دي فري اوتر كو لا بريم داسيرونس اللي كيديروا عليهم لي تيفيا. مثلا غتجبر 10000 درهم وتجبر واحد لو مونطون صغير ديال جو سي با موا ديال 100 درهم ولكن عليه تيفيا باسكو سون دي فري ils n'ont pas une prime d'assurance. ils font la division entre prime d'assurance et les distinctions dans certains pays. Donc هنا الا كنتي مثلا في فرنسا tu es obligé de faire la TVA ماشي sur le prime d'assurance ماشي sur le prime mais les frais accessoires اللي كاينين معاه. غتجبر مثلا لو بريم داسيرونس فيها 10000 درهم مثلا 1000 اورو وتجبر فيها شي حاجه ديال الفلوس بواحد 50 اورو ديال لي فري وبالتالي هذيك عندها لا تيفيا اذا ضروري دير. ولكن بصفه عامه في المغرب لا توتال ما عندكش دير شي كونت اخر. فكاين اخرين اللي كنشتهم كيديروا اوتر تاكس كذا كذا كذا، ما كاينش اوتر تاكس سي ريان دي تو. لا توتاليتي ديال لا بريم l'intégralité des sommes à payer est donc comptabilisée dans le compte 6134 XX. علاش درت XX باش تفهموها؟ انه لان كيف غتشوفوها لتحت لان بريم داسيرون فيهم انواع. اذا 6134 واحد الرقم هنا 6134 رقم اخر باش تعرفوا الانواع ديال لي زاسيرور اللي كاينين في لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونتابل. هنا نمشيو لا ديكتيفيتي فيسكال دي بريم داسيرونس. هنا les frais d'assurance sont comptabilisés en principe dans un compte 6134 prime d'assurance. وريتها لكم نعاود نوريها لكم. كتمشيو le code général des impôts, le code de normalisation général de normalisation comptable 6134 prime d'assurance. وتشوفوا من جديد هنا il déduit également sur le plan fiscal. La société peut donc les prendre en charge à condition qu'il s'agit des primes d'assurance en rapport avec l'exploitation. C'est fondamental dans le droit fiscal. Il ما عنده علاقة مع النشاط التجاري l'activité ديال الشركة والإنتاج ديال الشركة ما يمكنش تديدويها أصلا. pas des frais liés à des besoins personnels. مثلا واحد نو يوتيليزي ا دي فان بروفيسيونيل. مثلا واحد عنده شركه وعنده الطوموبيل ديالو الخاصه و بور لي بوزوان بيرسونيل هادي ودار لاسيرونس ما يمكنش. اكزومبل بري ولا ميم او سان دو لا سوسيتي ال ميم. خصك تعرفوا هذا شي وحدين كيعتقدوا ان اي طوموبيل داخل الشركه يمكن دير بريم داسيرونس ولا بريم داسيرونس دين فواتور دان ديريكتور دو ريسورس هيومان. مثلا واحد ديريكتور دو ريسورس هيومان كيجي في الصباح كيدخل لا سوسيتي وكيقابل الموظفين اللي كيجيو عنده البيرو ديالو. يسكو هاد لو ديريكتور il a besoin d'une voiture pour se déplacer dans l'intérêt professionnel de la société. ما عنده حتى شي انتيري. اذا الطوموبيل ديالو ما يمكنش تنسكري او بيلون ديال لا سوسيتي وما يمكنش اصلا يدير دي ديديكسيون ديال التيفيا ديال هذاك الطوموبيل وما يمكنش يدير ليها المازوت وما يمكنش دير ليها ناسيرونس لان لا فواتور ديالو سي بيرسونيل كيجي ليها من الخدمه وكيدخل والنوع ديال الخدمه ديالو ديال العمل ديالو اون طون دو كو ديريكتور دو ريسيرمون ولا ريسبونسابل دي ريسورس ما عنده علاقه مع الانتاج ولا الحركيه. مثلا شي واحد في لاكتيفيتي كوميرسيال تكنيكو يعني انجينيور تكنيكو كوميرسيال il se déplace la voiture وكيمشي باش يبيع باش يدير كوموند باش كذا c'est en rapport avec l'exploitation وبالتالي la prime d'assurance ديالو il est déductible. Pourquoi? parce que الحركيه ديالو و quand il bouge dans l'intérêt donc l'assurance ديال la voiture ديالو il est déductible. اما le ressources humaines كيجي للخدمه وبالتالي il n'y a aucun rapport, il n'y a pas besoin de se déplacer يمشي لهيه ويمشي لهيه pour besoin d'exploitation. Donc la déductibilité de la charge est conditionnelle ماشي مطلقه. كاين شروط. Le véhicule concerné doit être un véhicule de l'entreprise
au nom de l'entreprise, donc comptabilisé à l'actif, donc inscrit à l'actif du bilan et utilisé à des fins professionnelles وعنده العلاقة مع النشاط مع l'activité professionnelle de l'entreprise. Dans certains droits fiscaux, le montant des déductions sans des indemnités kilométriques dépend des paramètres publiés par l'administration fiscale. Les indemnités kilométriques tiennent compte de tous les frais liés à un véhicule, par exemple carburant, assurance et entretien. كاين دول le droit fiscal ديالها il prévoit ça. كاين تبدا حتى في المغرب لو كاربيرون الى اخره ما يمكنلكش تجي تعمر لو كاربيرون اللي بغيتو تقول راه جو في لو ديدوير نو كيعرفوا الديبلاسمون دونك لانديمينيتي كيلومتريك وكاينه لا ديريكسيون دو زامبو كتقول لك شحال يمكن لك دير دو ديديكسيون دو كيلومتراج بارابور وكاين حتى في بعض الدروا فيسكال اللي كيديروا نفس الشيء لي زاسيرونس اما بطبيعه الحال اون رابور ابوت ليكسبلواتاسيون لان كيف قلت لكم الا شي واحد في الشركه دار طوموبيل الفواتور بيرسونال وهو ما محتاجاش ما كيدير بها حتى كوم ديريكتور دو ريسيرسيمون ولا شي واحد تما جو سي با جو فو دوني ان اكزومبل بيت واحد عساس كي جالس في الشركه ودير الطوموبيل على السميه ديالو تقول ندير ديديكسيون دو بريم داسيرونس ما يمكنش هذاك سي با اون رابور هو ملي كيجي جالس تما لو ريسيرسيمون نفس الشيء الديريكتور ديال ادمينستراتيف فينونسيير نفس الشيء كيجلس تما ما محتاج شكون اللي كيكون اون رابور اللي في لا برودكسيون اللي كيديبلاسي ويدير مثلا دي ديبار سا ديبون دي زونتربريز كاين اللي كيتحرك بور ديباني هادي وهذاك مقبوله كاين اللي كيتحرك من اجل بور فوندر سي ان ريبريزونطون هذيك مقبوله ولكن اللي جالس ولا كذا وما كيتحرك شيء ما مقبولش. Donc les primes d'assurance que verse une entreprise sont regroupées dans le compte 6134. Ils entrent dans les catégories des charges externes. هنا إلا مشينا le code général de normalisation comptable marocain كلشي هادشي راه نوريه لكم بالكتابة كيفاش غتكتبوا. Le code général prévoit des affectations spécifiques selon le risque couvert. هنا كنجبروا prime d'assurance en général, assurance multirisque, vol incendie, responsabilité civile, 61-304 assurance risque d'exploitation, 61-304 assurance matériel de transport, 61-348 autre assurance. إذا منين كتجبروا بريم داسيرونس راه كاين الأنواع ديال لي بريم داسيرونس. هما 61-341 assurance multirisque, 61-343 assurance risque d'exploitation, assurance matériel de transport, autre assurance. على حساب كل نوع سي بور سوا كنت كندير لكم 61-34 XX هادو كي اكس اكس هو هذا 1 3 اكس الى اخره. وإلا كاين شركه كبيره راه يمكن دير بزاف ديال 61-34 2 1 0 1 0 2 0 4 وهي ماشي هكاك. دونك بليزيور كاتيجوري ديال اللي كاينين كاع في لاسيرونس هي دي بريم داسيرونس ايفونتويل. انا كيفاش غدير الكتابه هنا الاغلبيه الناس الاخوان وهنا كيديروها كاملين تقريبا وين يكون البعض ما كيديرهاش ولكن الاغلبيه كيديروها ابعاد سيزي لابيل دو لا بريم داسيرونس كاسكو سي بحال في الانسكريبسيون ديال لو كابيتال كدير له ابيل بعد سوسكريبسيون نفس الشيء يعني نفس المقاربه نمشيو هنا سيزي دو لابيل دو لا بريم داسيرونس كنمشيو 61-34 اكس اكس على حسب النوع ديال لاسيرونس. سيزي انا درت فيكول دو اسيرونس دو فيكول كنت غندير النوع ديالو ما درتهاش ماشي مشكل ترجعوا لهادي وتجبروا المسائل ديالو وديروها. نقولوا مثلا لاسيرونس ديال لا فواتور مثلا 8000 درهم غدير سيزي دو لا بين دو لا بريم داسيرونس فورنيسور 441101 فورنيسور اسيرور اسيرونس دو فيكول 8000 درهم كتدخل في لا شارج 8000 درهم وكدير فورنيسور اسيرور 8000 درهم كيسالها لك. منين تخلصها بيمون دو لا بريم. انا بعض الاخوان ما كيدوزوش على هادي ديريكتومون كيديروا بيمون دا بريم بلا ما يديروها يحترموا هاد فورنيسور كذا يعني لا سيزي دو لابيل دو لا بريم ضروري لا سيزي دو لا بريم. اون فوا كيقولوا لك راه مثلا راك فين كرون سوسيتي وفيها لورغانيزاسيون كتوصل لك لافي دامبوزيسيون بانه نهار قدام غتخلص كدير لابيل وكدير هكا فورنيسور اسيرونس فيكول 60 ها هو ومن بعد بيمون دو لا بريم كتشد 441105 assurance de véhicule يعني ديال الفورنيسور اسيرونس دو فيكول
وكدير تروزوري باش خلصتي واش 8000 درهم خلصتيه كلاس 5 واش بلا بنك ولا بلا كيس، وكديرها كتصودي لو كونت فورنيسور، وكتبقى لك انك خرجتي 8000 درهم باش تخلص لاسيرونس كذا. اللي ما فهمش شي حاجه ديما يطرح الاسئله وانا نجاوب. ولكن في بعض الاحيان هذه هي المهمه، هذه هي الاغلبيه شفتهم الاخوان كيديروا هذا الغلط. Je parle pas des gens, des experts اللي دو الدومين هادو كيعرفوا قادين بشغلهم. لا ما كيستعملوش لو كونت 3491 شارج كونستاتي دافونس في لي بريم داسيرونس، ما كيستعملوهمش نهائيا. وانا ما فهمتش كيستعملوا غير هذاك الشيء اللي وريت لكم، وكيزولوا حتى هذاك فورنيسور كيديروا ديريكتومون كونت دو لا كلاس 5 كيسو بنك بريم داسيرونس في لا شارج، ولا ماشي هكاك فقط. كاين هذيك مهمه ولكن كاين اشياء اخرى. اذا ليتيليزاسيون دو كونت دو ريغولاريزاسيون 3391 charge constatée d'avance permet de rattacher à l'exercice les charges qui le concernent effectivement. هذا كيساعدنا باش ان اي شارج نحترموا فيها المبدا de la spécialisation des exercices du droit comptable et du droit fiscal. لان الدوا كونتابل كيقول لك مبدا rattacher chaque charge à l'exercice concerné pour donner une image réelle, fidèle, sincère de la situation économique et financière de l'entreprise. والمبدا لو دروا فيسكال اللي كيقول لك ما يمكنلكش تغاشى شي حاجه ما كتعلقش بالاكزرسيس، سوف اللي كيتعلق بالاكزرسيس كي ديديكتيبل. دونك الشارج كونستاتي دافونس كتلعب هاد الدوره. دونك لي شارج comptabilisés au cours de l'exercice et se rattachant au exercice ultérieur doit être soustraire des éléments de résultat de l'exercice en cours et inscrit dans un compte de régularisation. داكشي اللي قلت لكم دابا. يعني لي شارج كونتابيليزي في عام 2020 ولكن ما كتعلقش ب 2020، هي كتعلق بالعام الجاي مثلا اكزرسيس التيريور العام 21 ولا هذه اكثر. اذا ضروري تزولهم وديرهم في الشارج كونستاتي دافونس وتستنى حتى تافيكتيهم ل 2021 ابارتير دو جونفي 2021 باش تصدي هذاك لو كونت 3491 وتغطاشيهم لو كونت 21. C'est le cas des charges concernant une période contenant deux exercices. Exemple d'une prime d'assurance 6 mois année N et 6 mois année N plus 1 et la facture est datée de l'année N. Je veux donner un exemple باش تفهموا une prime d'assurance. L'entreprise réceptionne كنت كنكتب دغيا réceptionner ou la réceptionne une facture le 01/6/2020 de prime d'assurance multirisque d'un montant 20 000 dirhams ولا peu importe multirisque ولا assurance voiture ولا ما كيهمش. انا درت انا multirisque كنت كنكتب شي مرات الانسان كيدير هذه ما كيهمش une assurance X pour un montant 20 000 dirhams. La facture contient une période d'assurance de 07/2021 à 31/6/2021. شنو ان لاسيرور درتي عام د لاسيرونس ولكن درتيه في لو 17. هاد لو 17 كينتهي في لو 31/6/2021. هاد لاسيرونس كتعلق ب 6 شهور في 2020 وفي 2021 و 6 شهور اخرى في 2021. اذا هاد 20 000 درهم راه ماشي لاسيرونس ديال 2020 باش تاخذها وتحطها في بريم داسيرونس ب 61 34 كامله وتخليها تما هكاك، راه ماشي ديال 2020 بوحدها، راه لوتر مواتيي سي 2021. اذا شنو غدير؟ Selon le principe de la spécialisation d'exercice, il faut passer seulement le montant 10 000 dirhams à la charge de l'exercice 2020 et 2 000 dirhams comme une régularisation change constatée d'avance pour l'exercice 2021 واللي غتاخدها باش ديرها ل 2021 ديرها تديها ل 2021. ودابا غتكونستاتي لابيل كيفاش غدير ليها. بريم داسيرونس 20 000 ها هي بريم داسيرونس 20 000 كتشدها كامله كتحطها 61 34 وبلا ما نديرو اني ما عرفناش ديال ما قررناش من النوع ديالها، نخليوها هكاك ولا نزولوها احسن.
6134 prime d'assurance soit multi-risque ولا شي حاجه اخرى. سيروا لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونتابل شوفوا لو كونت وديروا بريم داسيرونس 20000 درهم. هو درناها. فورنيسور 4411 فورنيسور اسيغور 4411 ولا شي حاجه 20000 درهم. راه درتي لا كونستاتاسيون دو لابيل دو بريم داسيرونس. راه لاسيرور كيسلك 20000 درهم. وشنو هذه هي اللي خصك دير الكتابه هي البريم داسيرونس 20 درهم. هي في لاشارج هي فورنيسور كيسالها لك. نهبطوا لا كونتابيليزاسيون دو شارج كونستاتي دافونس. يمكن دير لو بيمون كيف وريتكم الفوق. ديك الساعه دير تروزوروري 20000 درهم. فورنيسور في الدي بي في كريدي كونت دو تريزوروري و 20000 درهم في الدي بي ديال الفورنيسور هو تخلص اذن لي سولدي وبقى لك خرجتي من التريزوروري ديالك 20000 درهم وهي مكتوبه لا تراس ديال الكتابه هي بريم داسيرونس 20000 درهم ولو فورنيسور خلصتيه لي سولدي. لا كونتابيليزاسيون دو شارج كونستاتي دافونس. ودابا غنكتبوا لها هذه le 0107 ou à la date de fin d'exercice 2020, on comptabilise l'écriture de la diminution des charges prime d'assurance pour un montant de 10 000. كاين اللي مباشرة منين كيدير شارج كونستاتي دافونس في لو 17 كاين كيخليه كيريسبكتي لو دروا كونطابل ويخلي حتى لا فان ديكزيرسيس في لافون لا في لا كلوتور دو ديكزيرسيس وكيدير لي طرابو دو فان ديكزيرسيس لان هادي سي ان كونت دو ريغولاريزاسيون داكتيف وهادي سي دي طرابو دو فان دو ليكزيرسيس وكيديرها. كاين اللي يديرهاش ما كيغير والو ديرها مباشره في لو انسات ولكن في فان دو ليكزيرسيس. وإلا بغيتي تحترم لي نورم وكيفاش كادير وهادي راه كدير بهاد الطريقه وانت في لافان كتعرف عندك لي زيكزيرسيس دو ريغولاريزاسيون عندك لو طرابو فان ديكزيرسيس كتعرفوا هاد ستوك وهادي وهادي كتبدا تخدم فيهم تك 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 كديرهم. لا احسن طريقه هذه هي كتخلي حتى الفان ديكزيرسيس باش دير لا كلوتور وكدير لو طرابو دو فان ديكزيرسيس وكديرها. L'écriture de la diminution des charges prime d'assurance pour un montant de 10 000 dirhams qui ne concerne pas l'exercice 2020. قلنا بان 20 000 درهم سي بريم داسيرونس ولكن 10000 لست شهور الاخيره ديال 2020 و10000 في البدايه 6 شهور ديال 2021. إذن on débite le compte 3491 charge constatée d'avant ou on crédite le compte 61 prime d'assurance d'un montant de 10 000 dirhams. شنو غدير؟ فقط غتمشي لو كونت ديالك اللي كنتي رداتيه بريم داسيرونس كنتي كتبتي فيه 20000 درهم. ها هو غتزول 10000 درهم لان 10000 درهم سا كونسيرن با لاني 2020 وتشدها فين غديبيتي كونت شارج كونستاتي دافونس. غتمشي دير هذا فين غديها في الديبيت شارج كونستاتي دافونس. كنتي عندك في بريم داسيرونس 20000 في الديبي ها انت درتي 10000 منين درتي 10000 غيبقى لك 10000 ديال 2020 و 10000 ديال 2021 شنو درتي ليها؟ درتي في كريدي ديال هذه باش تاخذها فين تديها كريديتي لو كونت هذا 10000 وديبيتي 10000 درهم بكونت في لو كونت 3491 شارج كونستاتي دافونس. هاد الشارج كونستاتي دافونس غتشوفوا كي شنو غيوقع له في 2021. في 2021 يتسولدي. علاش غيتسولدي؟ لان غنكريديتيو باش نديو الفلوس هادي فين غندوها؟ نديوها لاسيرونس ديال 10000 درهم اللي كتعلق بالعام 2021. قسمت هذه ديال 20000 درهم نص 2020 نص لان الا جيتي تحسب من 01 7 2020 حتى لا فان راه 6 شهور ومن بعد الاخرى لا بارتي 6 شهور اخرى راه داخله في 2021. كنا غنديروا مثلا 30000 ونعطيو نفسها نديروا غير شهر مثلا نخليو 20000 ونديروا غير شهر. شنو غدير؟ غدير 20000 غير شهر في 2020 و11 شهر في 2021. شنو غدير؟ غدير تكونستاتي لا شارج دو 20000 كامله بريم داسيرونس ومن بعد تجي هنا شنو غدير؟ غدير شارج كونستاتي دافونس بريم داسيرونس دير هنا 19000 تزولها من 2020 ودير شارج كونستاتي دافونس 19000 وهذيك الساعه في الديبي ديال 2021 غتصدي هذا بكريدي ودير 19000 تعطيها ل 2021. هادشي اللي غتشوفوا دابا في لي 01 في لوفيرتور دو ليكزيرسيس ديالك 2020 باساسيون ديكريتور دو ريكوبيراسيون دو شارج دو ليكزيرسيس 2020 اللي كنتي درتيه في شارج كونستاتي دافونس. ها هي غتمشي الشارج كونستاتي دافونس
غدير فيها 10000 درهم، ها هو اللي سولدي، وتاخذ الفلوس فين غديرهم في 10000 في بريم داسيرونس لانها كتعلق ب 2021. ولو كان تاخذوا مثلا كيف قلت لكم 20000 وفقط الشهر اللي كاين في 2020، ديك الساعه تكون عندك هنا 19000 درهم وتشدها وتغطاشيها البريم داسيرونس ديال 2021 اللي 19000 درهم. حنا قسمناها 20000 قسمنا 10000 درهم. هنا لو كونت دو ريغولاريزاسيون 3421 charge constative permet de rattacher à l'exercice les charges qui le concernent effectivement et seulement ces charges. Il est débité en fin d'exercice par le crédit de compte charge intéressé, en l'occurrence prime d'assurance, et à l'ouverture de l'exercice suivant, si même écrités sont contrepassés, extornés. Un, c'est le compte 3421 charge constatée d'avance et soldée, كيف شفنا هنا. هو كان فيه 10000 في الدي بي هنا، ودابا 10000 درناها في كريدي، ها هو اللي سولدي. ولي بريم ils sont rattachés à l'exercice concerné، وكيف شفنا هنا بروغوتا 50% 50%، لان قلنا هذا البريم داسيرونس دو 20000 درهم كتعلق بست شهور ديال 2020 وست شهور ديال 2021. هنا ديروا شويه اتونسيون. هذا بعض الاخوان كذلك بالاغلب ما كنهضروا على الناس اللي كاينين في لي ريزو سوسيو في لي جروب، وبعض لي جروب ماشي كاملين لي جروب بطبيعه الحال. هنا لا comptabiliser les primes d'assurance selon le mode de répartition périodique des charges. Le mode de répartition périodique des charges. Le code général de normalisation comptable marocain ou le plan comptable marocain 3495 compte de répartition périodique des charges. C'est un compte de régularisation actif كذلك. نمشيو عندها نوري لكم باش prime d'assurance fournisseur. Compte de régularisation actif, charge constatée d'avance, compte de 3495 compte de répartition périodique des charges. شحال كاينين في compte de régularisation actif اللي كيتخدموا في la fin d'exercice travaux de fin d'exercice. من بين الناس الاشياء اللي كدار هي الشارج constatée d'avance, intérêt courant non échu à percevoir, compte de répartition périodique des charges, compte de transition ou d'attente débiteur. كلشي هادو كيتخدموا في الأخير كيتخدموا fin d'exercice, travaux de fin d'exercice. Les primes d'assurance sont ici un angle. Le compte 3495 compte de répartition périodique des charges enregistre les charges dont le montant peut être connu ou fixé à l'avance avec une précision suffisante et condition de répartir par fraction égale entre les périodes comptables de l'exercice. هذا ما كيتعلقش بلي زاني اللي كاينين الى اخره اللي جاي في 2021 ولا. هذا كيتعلق يمكن 2020 21 كيقسمها en fonction des intérêts اللي عنده. هنا لا c'est le cas des abonnements. C'est pourquoi كنقولوا la comptabilité des abonnements, le compte des abonnements. كنستعملوا بزاف هاد لي تيرم. هنا les primes d'assurance sont ici comptabilisées mensuellement. Lorsque la situation périodique est mensuelle, le règlement effectif peut s'échelonner différemment, mensuellement, trimestriellement, semestriellement. Il a mensuellement, parce qu'ils sont échelonnés mensuellement. Il a trimestriellement, une prime d'assurance comptabilisée trimestriellement. Il a besoin de dire trimestre, ou de semestre, etc. Et la pièce justificative ne peut être qu'annuelle, mais le paiement est mensuel ou annuel الى اخره. ولكن انت بريم داسيرونس يمكن تخلصها كل شهر، ولكن لا يعني لا بياس جيستيفيكاتيف ديال لاسيرونس راه كتجي لك في العام. هي ديال العام. كاين اللي كيدير قل، كاين اللي في بحال في المغرب كاين كيديروا قل، ولكن دي مانيير جينيرال هادشي اللي كاين لا دوا ايتر انيال. ولكن في المغرب كيديروا لا حتى كيديروا 3 شهور شهرين الى اخره. بهذه الطريقه. اذا هاد لو كونت دو ريبارتيسيون بيريوديك دي شارج شنو الدور ديالو؟ هو كيغاتاشي شاك شارج ا سون موا كيديرها. وغتلاحظوا في بعض الاحيان الا كاستعملنا لو كونت دو ريبارتيسيون بيريوديك دي شارج ما نحتاجوش لو كونت دو شارج كونستاتي دافونس، لان الا درتيه كل شهر كتشد. وتشوفوه غنوريكم كيفاش غديروا ليها. ما تحتاجوش كونت دو شارج كونستاتي دافونس، ولكن الا كيتعلق بكل شهر. اما كيتعلق
ب3 شهور ولا ب6 شهور يمكن يدخلوا لك بيناتهم مثلا 3 شهور ولكن كتجمع ديسمبر ديال 2020 وجانفيو فيه هنا ضروري نشونج كونت ستاتي دافونس. اما هاد الشارج de compte de la répartition périodique des charges il est mensuellement ما تحتاجش le compte de charge constaté d'avance ما تحتاجش ليه ولكن إلا chaque 3 mois ولا 4 mois ولكن وشي 3 شهور ولا 6 شهور جات لك شوفال بين 2020 و 2021 tu es obligé d'utiliser compte de charge constaté d'avance. ولكن إلا بديتي في لو 1er جانفيي وكتاخذ 3 شهور 3 شهور 3 شهور 4 المرات ما غتحتاجوش ولكن إلا ماشي هكاك راه ضروري تحتاجو. غنشوفوا كيفاش كدير لا سيزي. Afin de diviser la charge entre les différentes périodes choisies pour l'établissement d'une situation, on utilise le système d'abonnement et les comptes de répartition périodique des charges. هنا كتشد هاد لو سيستيم دابونمون وكدير لو كونت دو ريبارتيسيون بيريوديك دي شارج وكل شهر كتغطاشيه لهادي. دون سو كا بريسي سي لو كونت 3495 compte de répartition périodique des charges qui rentrera en jeu. هنا هو اللي غيدير un exemple une prime d'assurance de 2000 dirhams donc mensuellement le montant est de 1000 dirhams. شنو غدير؟ إما دير لا سيزيون بريم داسيرونس ومن بعد تسيبريميها يعني بريم داسيرونس مثلا 12000 درهم بريم داسيرونس prime d'assurance 2000 dirhams ou le compte fournisseur ومن بعد تسولدي لو كونت فورنيسور بالتريزوري ديالك ومن بعد تسولدي هذيك البريم داسيرونس هي براسها باغ لو كريدي ديال 2000 درهم باش تجيبها فين تجيبها لو كونت دو ريبارتيسيون بوريديت 3495 كامله. اذا بريم داسيرونس ما بقاتش عندك اطلاقا في لي شارج دخلت هنا في 3495 prime d'assurance, le compte de répartition périodique de charge, ها هي 12000 درهم. ها هي كيف درتها بهذه الطريقه انا درتها مباشره بلا ما ندير بريم داسيرونس نسولديها ومن بعد ندخل لو كونت. درتها مباشره ما درتش بريم داسيرونس مشيت مباشره ودرت عندنا ان بريز داسيرونس دو 12000 درهم برو. هنا شديت 3495 درت فيه 12000 درهم في لاكتيف le compte de répartition périodique des charges, prime d'assurance. D'accord? M'chit le compte de trésorerie, prime d'assurance, compte de trésorerie soit la banque ou la caisse, درت la crédit, هي خلصت ودخلتها هنا. ما استعملتش كيف قلت لكم لي زوتر كونت لاسيرور بريم داسيرونس هي من الاحسن دير اسيرونس بريم داسيرونس ومن بعد تريزوروري عاد تسولدي لك لو كونت بريم داسيرونس ولكن مشيت مباشره ودرتها باش تخليو لي تراس ديال لاسيرور الى اخره. انا مشيت مباشره ودرتها هنا 5 تريزوري بريم داسيرونس 12000 درهم لو كونت بريم داسيرونس 12000 درهم 3495. هي دابا هادي كيفاش ندخلوها في لي شارج هاد 12000 درهم. قلنا دونك مونسيالمون لو مونطون 2000 درهم غنبقاو ناخذو كل شهر من هاد لو كونت هذا لو كونت دو ريبارتيسيون بيريوديك دي شارج 1000 ونديروها في بريم داسيرونس. هذاك الشيء اللي درت 64 1000 درهم. منين جبتها؟ جبتها من لو كونت دو ريبارتيسيون دو بيريوديك دي شارج درتها من كريدي ديالو. شحال بقى دابا في لو كونت هذا؟ بقى تما 11000 درهم. الشهر الثاني غندير نفس الكتابه بريم داسيرونس 1000 درهم وهذا 1000 درهم كريديتي. شحال غيبقى هنا؟ 10000 درهم. في الشهر الثالث شنو غندير؟ نفس الشيء بريم داسيرونس 1000 درهم ولو كونت دو ريبارتيسيون بيريوديك دي شارج 1000 درهم. شحال غيبقى؟ 9000 وتمشي هكاك. الا بديتي في جونفيي في لا فان غيكون ساليتي وهذا لو كونت 3495 يكون سولدا والبريم داسيرونس تكون فيها كامله 12000 درهم اللي درتي 1000 وما محتاج لو كونت de charge constatée d'avance اللي بديتي 1er janvier. ولكن الا ما بديتيش 1er janvier tu seras obligé d'utiliser le compte de charge constatée d'avance لان هذيك غتستعملها باش تاخذها les mois اخرين. Donc charge constatée d'avance غدير prime d'assurance 2000 درهم
وكاين اللي كيمشي ديريكتومون وكيشد غير لو كونت دو شارج كونستاتي دافونس لو شون بيريوديك. جينيرالمون سي سو كون في بلا ما ندخلوا الاخر، وكنديروا هذا وكناخذوا لا بريم من هنا وكنديروها في لاني 2021. يعني هنا كيلعب لو كونت 3495 كيلعب نفس الدور ديال شارج كونستاتي دافونس باسكو il s'agit ديال لي بريم d'assurance يعني لو كونت دو ريبارتيسيون بيريوديك دو شارج. دونك ما محتاج لو كونت دو شارج كونستاتي دافونس ندخلو نهائيا، غير هذا كيلعب الدور ديال الاخر وكتخدم شغلك نهائيا. ما محتاج حتى الا كان اشوفال ماشي مشكل، لان كل موا اللي غاتاشي. لان قبيل قلت لكم جو سي با بوكوا جو فوزي دي سا نو اون بو توجور يوتيليزي هذا بلا ما نستعمل لو كونت دو شارج كونستاتي دافونس ونكونتيو هذا كل موا كنغاتاشيو لاكتيف ديالو لا شارج ديالو. Notez bien le compte de régularisation actif fait les charges. Donc, on n'est pas obligé de le compte de charge constatée d'avance. Le charge périodique, كل mois ou l'année concernée, il fait le travail de charge constatée d'avance. Une fois d'arrêter le charge de répartition périodique de charge, tu n'as pas besoin de charge constatée d'avance. ولكن اللي استعملتيه الآخر وهذا le charge de charge de répartition périodique de charge, c'est très intéressant pour l'analyse financière. لأن كتغطاشي les grandes entreprises اللي عندهم طاي كبيرين وفيهم دي مونطون كولوسو ديال لارجون كيبغيو يديروا l'analyse financière شاك موا ولا شاك تريميست ولا تادير ضروري يغطاشيو chaque dépense en mois concerné باش l'analyse financière اللي كيديروا تكون في المستوى. هادشي اللي بغيت نقول لكم وتبارك الله عليكم. اللي ما فهمش شي حاجه يمكن يطرح الاسئله ونشرح له اكثر. وذكروا بانه بهذه الطريقه كنديروا لا بريم داسيرونس، اما نستعملوا لو كونت دو شارج كونستاتي دافونس ولا نستعملوا لو شارج 3495 لو كونت دو ريبارتيسيون بيريوديك دو شارج. اي دون سو كالا ما محتاجش لو كونت دو شارج كونستاتي دافونس بلا ما ديروه اطلاقا، لان غير يعني لان هذا كيلعب نفس الدور. وين يكون قلت لكم في البدايه راه يمكن ديروه لا بلا ما نستعملوه اطلاقا، كنستعملوا له غير كاين اللي كيستعملوه ولكن لا ما نستعملوش لو 30 هذا كياخذ كيلعب لا في الدور اللي هنا وما تحتاجوش نهائيا لو كونت دو شارج كونستاتي دافونس الا في حاله ما بغيتوش تستعملوا هذا لو كونت دو ريبارتيسيون بيريوديك. دون سو كالا vous êtes obligé de تستعملوا لو كونت دو شارج كونستاتي دافونس. هذيك الساعه ضروري واحد فيهم كافي، وهذا ضروري دو بارتيسيون بيريوديك لي زونتربريز دو غران تاي اللي كيديروا الاناليز فينانسيير مونسيال و تريمستريال. اما الا ما كايناش اما دير هذا اما دير الاخر. تبارك الله عليكم ونشوف فيكم بخير الى مره اخرى. تبارك الله عليكم.